هلا عمو. هلا، هاي وين ما وين؟ عمو والله خطية بتكون. ايش بيها بتنا؟ صار 5 سنوات بالسادس. اي والله موتتنا يا عمو، شو تسوي لها؟ ما تستلم. عمو شنو حاط لها صمغ ولازقها بالسادس؟ عمو موتتنا، امها تقريها، ابوها يقريها وتنسى منها، شو تسوي لها؟ ما تفتهم. عمو ما تدخلوها معهد خصوصي. عمو منين ندخل فلوس ما عندنا؟ لقيت الحل يمي. شنو؟ الحل هو بوكس دار العرجي. شنو هذا بوكس دار العرجي؟ بأحسن افضل المعلمين والمدرسين. يعني افضل ملازم معلمين ومدرسين؟ ايه. شلون؟ خاف تحير من تختار المعلمين. شوف. شنو هذا دليل الملازم؟ شوف شوف شوف. هاي شنو هاي؟ هذا يوتيوب. يعني منصة مال يوتيوب عندهم؟ اي منصة مال يوتيوب. شوف. وهاي ملازم مال سادس اعدادي. ايه وعلمي. اي وعلمي همه. ما شاء الله، هاي كل هاي لان المعلمين هذول المدرسين كلهم ما شاء الله. المدرسين اقصد. هاي مال المتوسطة هم ثالث عندهم. اي. سادس علمي. وهاي سادس ابتدائي. اي سادس ابتدائي. وهاي كلها كودات، كل مدرس وله كود مالته مال الملزمه مالته. اي. زين شلون اقدر اجيبهم؟ عندهم توصيل؟ اي حتى لو انت بالصحراء هم يجيبوا لك اياه. حتى لو بالصحراء؟ اي. يعني توصيل جميع محافظات العراق. اي. يعني بنتنا راح تنجح، بس قولي لي. مو بس تنجح. ها. بالسادس تطير بالسادس. تطير. اي. كلها ويا دار العرجي.